هيقول لك يلا بينا نعمل اوديت ليفنج وهعمل لك مكتبه شاشه ما حصلتش. بس انت يا عم الزبون بما انها خربانه خربانه، تعالى بقى اقول لك هي مكتبه الشاشه دي اصلا ايه لازمتها؟ ملهاش لازمه يا عم. هي القصه كلها انت عايز فيشتين ومخرج دش ومخرج نت عشان تبقى انت دلعت المسائل على الاخر. احنا عملناه موضوع وكبرناه وبقى كل الناس داخله اوضه النوم فيها مكتبه شاشه، واوضه الاطفال فيها مكتبه شاشه، واوضه الليفنج فيها مكتبه شاشه، والريسبشن فيه مكتبه شاشه، كأن اللي مش هيعمل مكتبه شاشه تبقى امه رقاصه. فانت النهارده مش لازم تعمل مكتبه شاشه. شوف هتحط الشاشه بتاعتك فين، ترابيزه او مكتبه او ايا كان، حاجه هتتحط خفيفه كده تحتيها، او حتى يا عم لو هتعلقها ومش هتحط تحتيها حاجه مش لازم انت تمشي ورا الكلام اللي بيتقال، مش لازم تعمل وراها تجليده، مش لازم تعمل وراها بديل رخام او سوبر ماربل، مش لازم تعمل وراها ممشط خشب، مش لازم تعمل وراها الكلام ده كله. هي الشاشه لوحدها مولعه الدنيا اصلا، وكاله الجنب والدنيا زي الفل. اهم حاجه تاسيس الكهرباء والدش اللي وراها ومخرج النت عشان لو الشاشه سمارت ما يقرفكش الواي فاي. وخلصت على كده. لايك وفولو، وفي الفيديوهات الجايه هنقول لكم بلاوي اكتر من كده بكتير.